شايلة طاجن ستك ليه؟ يلا نزليه وهقولك تعملي ايه. هنعمل مع بعض النهاردة بان كيك بطريقة سهلة وبسيطة وطعمها لذيذ. خلاص المدارس هتبدأ وحيرة كل يوم هنحضر ايه للأولاد في اللانش بوكس. بان كيك سريع في أقل من 5 دقايق هتحضريه، مش هياخد وقت خالص وكمان مفيد وصحي، وكمان هنعمله ب3 حشوات مختلفة الأولاد هيحبوها جدا. يلا نبدأ ونشوف هنعمل ايه. اول حاجة هحتاج بيضتين هنزلهم في البولة، وبعدين هنزل عليهم بنص معلقة من الفانيليا ومعلقتين كبار من السكر، وهنقلبهم كويس لحد ما السكر يدوب تماما. احنا مش هنحط سكر كتير علشان هنستخدم العجينة حلو وحادق. لو هتعمليها حلو بس تقدري تزودي السكر معلقتين كمان. ودلوقتي بعد ما ضربتهم مع بعض كويس هنزل بكوباية من الدقيق وعليهم نص معلقة من البيكنج باودر وهقلبهم كويس. ودلوقتي هجيب نص كوباية من اللبن الحليب وهنزل على الخليط شوية من اللبن، مش كله يعني هحطه شوية شوية بالتدريج، وهقلب تاني. لسه العجينة تقيلة معايا، هكمل بباقي اللبن، يعني كده استخدمت نص كوباية لبن. تقدري تستبدلي اللبن بالمية زي ما تحبي، بس انا بفضل اللبن طبعا علشان يبقى مفيد اكتر للاولاد. دلوقتي الخليط بقى جاهز معايا، هو بيبقى قوامه كده خفيف مش تقيل. في طاسة بقى على النار، اهم حاجة ما تكونش بتلزق، هنزل بشوية صغيرة كده من الخليط، هستنى شوية وبعدين هقلبه على الناحية التانية. هو بياخد لون بسرعة، يعني ما بتاخدش وقت خالص، 5 دقايق وهتبقي مخلصاها بجد. تاني هحط شوية من الخليط وهستنى شوية وهقلبها وهرجع اشيلها من الطاسة. هنزل بشوية من الخليط وبعدين هستنى واقلبها وبعدين هستنى شوية واشيلها. سهلة جدا وما بتاخدش وقت. طبعا تقدري تصغري حجم البانكيك شوية زي ما تحبي، يعني ممكن تعمليها اصغر من كده كمان، وطبعا ممكن تعملي كذا واحدة في نفس الطاسة. انا هنا بعملها واحدة واحدة علشان اوريكم التسوية عاملة ازاي، لما انتي تقدري تعمليها كذا واحدة جنب بعض وتصغريها كمان زي ما تحبي. بس كده بقت جاهزة معانا احلى بان كيك، الاولاد بجد هيحبوها جدا. وبس كده، كل الكمية دي عملناها ببيضتين وكوباية من الدقيق ونص كوباية من اللبن. ودلوقتي هنبدأ نحشي. اول حاجة، اول حشوة معانا المربى، اي نوع مربى بتحبيه اعمليه. ودلوقتي هنحشي شوكولاتة. تالت حشوة معانا هتبقى حادقة، انا هستخدم الجبنة، استخدمي اي نوع متوفر عندك. وبعد ما خلصنا نبدأ نغطي البان كيك كده بالقطع التانية. بس كده بقت جاهزة معانا، وعملناها ب3 حشوات مختلفة، حلو وحادق بطريقة سهلة. تقدري طبعا تغيري في الحشوة زي ما تحبي. اوقات نيجي في نص الليل عايزين ناكل حاجة حلوة، اسهل حاجة تقدري تعمليها البان كيك، بجد طعمها بيبقى لذيذ قوي وكمان سريعة وسهلة وما بتاخدش وقت خالص. بجد لما تجربوها هتنبهروا بيها. وتقدري كمان تصغري حجمها شوية، هتعمل معاكي ضعف الكمية اللي انت شايفاها دي. انا هنا مكبرها، صغريها هتوفر معاكي وهتعمل كمية كبيرة. لازم تجربيها، يلا جربوها وهتدمنوها، مش هتبطلوا تعملوها ولا تاكلوها. ما تنسوش تشتركوا في القناة، كتروا الشير، واشوفكم على خير.